وضعها صعب. شو قام تعملين اليوم؟ برك. شيش برك. طبعا يا جماعة هاي الأكلة نحن هون نسميها شيش برك، وعندنا نحن بالدير، هم بسوريا وبحمص وبكل مكان شيش برك، بس عندنا بالدير نسميها أذانات الشايب. ليش يا عمور اسمها أذانات الشايب؟ تعال يا عيني عليك. شايف شلون يا عموري؟ هاي أذانات الشايب نسميها لأنها تشبه الأذان. شوف جيب وحدة مثلا، شايفين يا جماعة أذانك؟ يبا كأنها أذان عموري، لازم نسميها أذان عموري يا ميران. أنا فكرتكم بتقولوا لها أذانات الفيل. لا شكون فيل؟ طبعا شوفوا هاي تشوك قزومات، وميرا حاليا قام تعجن العجين. طبعا يا صبايا بدنا منكم تتعلمون شلون تعملون الشيش برك او اذانات الشايب من ميرا وعموري. طبعا عموري هو المراقب الفني، كان قام يعمل المرقة. شوفوا شلون تعمل المرقة، وقطع البصل طبعا عموري، شايفين؟ عمر كان مع المرقة والبصل، هذا البصل الأسطوري. طبعا راح نشوفكم النتيجة جدا أسطورية. طبعا المطبخ مليوص، تعرفون لما الواحد يطبخ ميرا لاصت المطبخ لوز، بس مع ذلك راح ناكل شيء مشوق. بما انكم شفتم ميرا وعمر، تعالوا شوفكم كوكي وعلي ايش قام يعملون. طبعا لا تنسون دعم هذا الفيديو ب like واشتركوا وفعلوا الجرس جماعة الشلهومي Gaming. طبعا علوشي حاليا شكو قام يعمل؟ يشرب قهوته وقاعد شكون يتفرج على الفيديو المسبح. شايفينه؟ هذا الفيديو جدا رائع، اللي ما حضره راح عليه اشياء كثيرة. هذا فيديو المسبح. علوشي قاعد كب على حاله القهوي وقعد. okay نروح نشوف كوكي، يلا راح نشوف كوكي. نحن حاليا مع بعض نشوف كوكي ايش قام تعمل. هاي كوكي يا جماعة صافنة يبا بدروسها الأسطورية. شايفين؟ شكو كوكي قام تدرسين؟ اشوف الساعة والماعة والفاعة. شايفين كوكي تقول انا ما اعرف ادرس الا يكون كل شيء مخربط قدامي، يعني انثر جميع الكتب وابلش دراسة. طبعا هي ملكة الصف تبعها، يعني هي بس تقول لهم كالدر اندر يكالدرون. وهاي مروحة كوكي والخلطة الأسطورية تبع كوكي، شايفينها تنزل نزول مبرح. طبعا حاليا رايحين نرجع نشوفكم ميرا شلون قام تطبخ لنا. جهزي حالك كوكي، ايه راح تطبخ لنا ميرا طبخة أسطورية، هي الشيش برك وأذانات الشايب. بس نخلص تعالوا. okay رجعنا على الميرا يا جماعة. ميرا حاليا اوه التقطيع الفخم هذا اسمه. ها ليش قامت تقطعينها بهالشكل؟ هدول مشان نحط بقلب اللحمة وهذا. وتبلشين تعملينها اشكال. Çok güzel olmuş ya. شوفوا اهم شيء لما تكبسون تحركون يمين ويسار مشان ايش؟ هذا تفرق مشان تنقطع قطع مبرح. يا سلام، انا حيل احب هذا الشوبق بس ما اعرف استخدمه، بس ايش احب اعمل به؟ يمين يسار. بابا علوش من زمان كان ياخذه من الجرة ويصير يلعب فيه. علوش بالزمانات كنت نايم واجى شيله يا معلم وسي صفقني بيه على راسي، بس الحمد لله ما اجت هاي الضربة هون، اجتني هون. شايفين هاي خفيفة، لو جاي هون خالص كان راح راس البابا وكان الساعتين ما حد يصور لكم فيديو. ابوها شلون عملتيها هاي يصير؟ عادي عادي والله؟ والله اول مرة اعرف هاي المعلومة. لا انه تقطعين الزوايا بدون ما تكون دائرة كاملة. طيب بما انك تقولين عادي جربي لنا اياها تا نشوف تزبط. اتوقع ما تزبط. معقول تزبط يا جماعة؟ اللي تقول تزبط يحط like، واذا مو مشترك بالقناة يشترك، واللي يقول ما تزبط يعلق بالتعليقات ويكتب ما تزبط ما تزبط، او يكتب بالتعليقات تزبط تزبط. راح اقرب لكم هالشكل عشان تشوفون لمسات ميرا السحرية شلون قام تعبث. طبعا بقى اذا طلعت بهذه اذا العجينة. طلعت صغيرة عادي واذا طلعت كبيرة عادي. عادي، اذا صغيرة نطعميها العلوش، واذا كبيرة نطعميها العمر. ايوه شايفين هاي الفتلة؟ شايفين؟ اي والله طلعت مثل خواتها، حطيها مع خواتها تشو. بالك هذول مجدلين. شايفين؟ ليك. جدلتيهم. اي والله، هاي سنبوسك كانها صارت سنبوسك. سنبوسك يا شباب، تعرفون ايش سمت السنبوسك؟ يقول لك كان في واحد سوري على ايام الفراعنه، وهو طباخ جدا قوي. فهذا رئيس الفراعنه شكو قال له؟ قال له اريد تعمل لي اكله جديده لاني مليت من الاكل القديم. اجى هذا السوري قال تمام، انا رايح اعمل لك اكله اسطوريه، وراح وايش رجع عامل له؟ كان عامل له السنبوسك. طبعا ما كان لها اسم، قال له ذوقها، ذاق اول وحده وانه قال له انت ايها الطباخ السوري سنبوسك على هذه الاكله الجميله، يعني راح نبوسك على هالاكله. فالطباخ قال اول مره رئيس الفراعنه يقول له هذا راح ابوسك، يعني سنبوسك، لذلك بدي اسمي هاي الاكله سنبوسك، وصار اسمها سنبوسك. نحن راح نعمل اكله حاليا نسميها سنعضك، يعني مو بس نبوسه ونعضه كمان. بابا، هن في بعضهم ما بيقولوا لها سنبوسك، بيقولوا لها سنبوسك. سنبوسك تصير هي حسب اللهجه. ايش يسمون السنبوسك بلهجتكم جماعتنا؟ راح احرك لكم السنبوسك ونشوفكم شلون يصير السنة والبوسك. حاليا قام نسقط اول باول، يعني ميرا تنطينا ونحن نسقط. شايفين ما شاء الله؟ يا سلام، شوف شوف كل شيش بركاية تسبح ربها. اوه، هذين السنبوسك طلع، هذين السنبوسك طلع بيناتهم. سنبوسك اسقط الى المسبح يا سنبوسك. لحمة مسكينة ميرا، والله ميرا يا شباب تتوقعون تصير طباخة ولا لا؟ اللي يتوقع تصير طباخة يكتب لي بالتعليقات ميرا طباخة مع like، والما يتوقع طبعا ماما قام تساعدنا، احنا ما ننكر انه هذه الاصابع الماما قامت تساعد، بس مع ذلك ميرا مسيطرة على الجو كله ما شاء الله. شايفين؟ سنبوسك وسنعجنك وسنسبحك واخر شيء سنعضك يصير اسمها. اوه، هاي دفعة جديدة. يلا ولو جعنا. في كمان بابا. جعنا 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 لسه هاي كلها تطلع على شيء صحنين سنبوسة. سلام، وحاليا خلصت الأكلة الخارقة. من أي بدك أنت؟ من هاي الحمراء وهاي وحدة على. شوفوا يا جماعة، شوفوا لما بابا، تفتحونها. يعني بدك الميرا. أوه. ايه هذا اكل ملموله. شو بدك، احمر ولا ابيض؟ احمر. وهاي الاحمر قرب صحنك. يا سلام، تا شو من يطلع له السنبوسك. سنبوس، هو في سنبوسك؟ ايه في سنبوسك عملته ميرا اسطول. انت اي هي؟ وانت احمر؟ بابا اكيد يا سلام. بابا راح اختار اللبن. اللبن، هات اللبنية. شوفوا هاي اللبن اسطورية، شوفوا محلاها. بس بالله هون. يا سلام سلم، قولهم اجا المعلم. يلا. عموري، شكون بدك عموري؟ لبن. ابيض؟ شو انتم من محبين الابيض يا الله؟ انا بحب الابيض. انا صراحة احب الاحمر اكثر. قرب صحنك. بس الاحمر كمان أكثر. بس بدي اجرب الابيض اول شيء. ذوقوا عمر وكوكي وقولوا لي رايكم باكلات ميرا الاسطورية. شوفوا هاي. اوه بابا يا ليك. سلام. اوه، هات شو جربي. كوكي راح تجرب اول لقمة يا جماعة. انا راح اجرب اللبن معكم. تبي لا تنقطين الابيض على الاحمر. ليك علوشة عم يجرب. شكون؟ طيبة. تنصحين بها المتابعين؟ ايه يا جماعة، بس بدكم تعملوا شبرك نادمين. ايه نادوا ميرا، بس كلمونا على الفيسبوك او الانستغرام او الهاي السناب شات. يا كان يريد يقول انا. هات شكون عندك انت؟ هاي. اي بدك ابيض؟ لبن علوش. ها بده بدي ابيض. يدوق معنا لبن. خو تفضل. ها هاي يا سلام. تفضل. شو انت بتاكل انت؟ شو؟ شو؟ شوف شوف علوش، لا يكون حارة. بابا بابا حارة. راحت ما شاء الله. هذه طلعت السنبوسك يا جماعة.